السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ النهارده بعثه فريق النادي الاهلي اتحركت من القاهره متجهه الى مطار كوماسي في غانا عشان تلعب مباراه يوم الجمعه ان شاء الله. طبعا الاهلي مسافر في طياره خاصه، اضطروا ينزلوا في مطار اكرا عشان الطياره تمون ويعملوا ترانزيت في مطار اكرا، وبعد كده هيسافروا من اكرا لكوماسي بالطياره الخاصه بتاعت النادي الاهلي. ولقله الامكانيات في مطار اكرا الطياره ما بتتحركش تدخل على الرانوي عشان تطير الا عن طريق معدة أو جرار أو عربية بتسحب الطيارة للرانوي علشان إنها تطير وكده تعمل تيك أوف. طيب ما عندكمش إمكانيات، بس على الأقل يكون عندكم مثلا حد بيسوق الحاجة كويس. لا، السواق اللي راكب المعدة دي يخبط الطيارة فيعمل حادث بعد ما اللعيبة جوه الطيارة وخلاص طالعين على الرانوي علشان يطيروا، يخبط الطيارة ما تطيرش الطيارة وينزلوا من الطيارة. النهاردة قاعدين لحد دلوقتي في المطار عمالين يتابعوا مع السفارة المصرية وحاولوا يشوفوا بس سكن علشان بس يقعدوا فيه الليله دي. طب يا جماعه سافروا بطيران داخلي؟ لا، مفيش طيران داخلي. امال في ايه؟ مفيش غير باص، والباص ده عشان يروح من اكرا لكوماسي عايز له مسافه طويله يوصلوا على بكره ان شاء الله. امتى بقى؟ الله اعلم، الظهر، العصر، المباراه تاني يوم العصر. الاهلي ما اتمرنش النهارده، ولو سافروا بالطريقه دي مش هيتمرنوا بكره وهيلعبوا المباراه يوم الجمعه من غير اي تدريبات. انها افريقيا يا ساتر، انها افريقيا، ربنا يرحمنا. فلحد دلوقتي احنا مش عارفين الفريق هينام النهارده في اكرا، ايه اللي هيحصل، هيسافروا امتى الكوماسي. بيقولوا انه في طياره خاصه هتطلع من مصر تروح تاخد اللاعبين من اكرا وتطلع بيهم على كوماسي. تخيلوا، هتيجي من مصر طياره عشان تاخدهم من اكرا توديهم كوماسي، وغانا كلها ما فيهاش طياره تاخدهم من اكرا توديهم كوماسي. الله عليك يا افريقيا، الله عليك بجد. كل مرة بتتحفينا كده، رجعنا لأيام زمان. اللعيبة دي شكلها كده هتفرش وتنام في المطار زي أيام زمان كده، ربنا يكون في عونهم. فدلوقتي بقى المفروض النادي الأهلي يطلع بيان أو يبعت خطاب للاتحاد الأفريقي يأجل المباراة دي أقل شيء 24 ساعة، وإلا إحنا مش هنعرف نلعب المباراة دي. يا إما هنروح نلعب ويبقى مباراة خلاص وانتهت، يعني ملهاش لزوم، مش هنستفيد، لا هنكسب ولا هنلعب زي الناس. فريق ما اتمرنش لا النهارده ولا بكره هيتمرن، وتاني يوم هيروح يلعب في المباراه على طول العصر، مش بالليل، هيلعب العصر. يعني المباراه هناك بتوقيت غانا الساعه 4. فنتمنى الاتحاد الافريقي يعقلها شويه وهو ياخد القرار من نفسه ويأجل المباراه 24 ساعه. مش هتفرق كتير لان دي ظروف وحصلت، ده حادث يا جماعه. فالحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. اهم حاجه اللاعبين بخير الحمد لله رب العالمين، مفيش اي مشكله خالص عند اللاعبين كلهم كويسين، البعثه كلها كويسه والحمد لله امورهم تمام. بس هم مش لاقيين مكان يناموا فيه لحد دلوقتي، بس ان شاء الله يلاقوا مكان يناموا فيه ويصحوا الصبح كده يشوفوا هيعملوا ايه. هياخدوها ماشي لحد كوماسي، هيبعتوا لهم طياره من القاهره، هيشوفوا لهم طياره من غانا، الله اعلم بيهم بقى وبظروفهم، ربنا معاهم. فبدايه كده يا جماعه بنسبه 70 80% احنا مش هنتفرج على المباراه يوم الجمعه، وشكلها كده هتتاجل ليوم السبت. فهنشوف كده ايه اللي هيتم ان شاء الله ونتابع باقي الاخبار. شكرا ليكم، سلام.